بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. طب القلوب دواءها، وعافية الأبدان وشفاءها، ونور الأبصار وضياءها، وروح الأرواح وسر بقائها. يا مساء الخير أو صباح الخير والسعادة والهنا والسرور على كل حبايب ومتابعين الكرام اللي اشتركوا في قناتي، اللي لسه كمان هيشتركوا. أهلا بكم في فيديو جديد. قبل ما أبدأ الفيديو بفكركم بالاشتراك في قناتي على اليوتيوب وتفعيل الجرس الكل عشان كل ما انزل حاجة جديدة توصلكم إن شاء الله على خير. النهاردة هعمل معاكم الكيك الرخامي الأحمر. كيك حلو جدا جدا وسهل وبسيط وكل مكوناته سهلة. معايا بيضتين بس مش هكتر من كده. هقول لكم على اللون الأحمر أنا جبته إزاي. انا عندي بشر البنجر بالشكل ده، بشرته وعصرته واخدت منه اللون بالشكل ده. تمام كده تمام. عندي كميه الدقيق، كوبايتين من الدقيق، باكو من البيكنج باودر، حبايتين من البيض، معلقه من الفانيليا، ربع معلقه من الملح، معلقه من النشا، كوبايه من السكر. هاخد هنا ربع كوبايه بس بسيطه من الكاكاو الخام، هحطها مع اللون الاحمر هنا عشان تعزز اللون شويه. معلقه من الخل، كوبايه من الميه، كوبايه من الحليب، كوبايه من الزيت. المكونات اللي انا هشتغل بيها. يلا بينا عشان نخلط المكونات. ولا محتاجه مضرب، اضربها بالمضرب اليدوي. هنزل هنا بالبيض، الخل، فانيليا، السكر والحليب، واقلبهم كويس في بعض. حبايب قلبي، رجعت لكم بعد ما دوبت كل المكونات. هنا هنزل بقى بالزيت. شايفين سهله ازاي؟ سهله وبسيطه وما فيهاش. ولا حبايبي هنزل بجزء من الدقيق، هنزل بباقي الدقيق، وهنزل بكوبايه الميه دافيه واحده واحده. رجعت لكل حبايبي، قلبت كل الخليط بالشكل ده وقسمته نصين. عندي اللون الاحمر هنا اللي هو لون البنجر، هحط معلقه من الكاكاو الخام على اللون. هنحط هنا شويه كده من الحليب عشان ندوب اللون هنا. حبايب قلبي، رجعت لكم بعد ما جهزت الصينيه اللي انا هحط فيها. حطيت فيها هنا ورقه خبز، ممكن ما تحطيش عادي جدا، او اي صينيه انت هتحط فيها. هنزل كده كل حبايب قلبي. رجعت لكم بعد ما عبيت الخليط بالشكل ده. هنعمله بس كده شويه اشكال. انا مسخنه الفرن، هدخلها على درجه حراره متوسطه، هسويها وارجع لكم تاني. كل حبايب قلبي، رجعت لكم بعد ما خلصت الكيك الاحمر بالشكل ده. زينته بشويه مربى وشويه كريم شانتيه كده خفاف من فوق مع المربى، وانتوا زينوا بالشكل اللي انتوا حابينه. انا زينت كده بحاجه خفيفه سهله، وممكن لو انت سبتيها ساده من غير اي حاجه خالص هتنفع برضو. كل حبايبي كده خلصت الكيك بالشكل ده. زي ما قلت لكم زينته بحاجات بسيطه، شويه سبرينكل وبسكوت وشويه كريم شانتيه على مربى، يعني حاجات سهله وبسيطه، وانتوا اعملوا اللي انتوا حابينه. يلا نشوفها من جوه مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
قولوا لي ايه رأيكم في الفيديو. لو عجبكم الفيديو، عجبتكم الطريقة، لايك للفيديو، اشتراك في القناة، فعلوا الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد. ألف هنا وشفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.